أهلا وسهلا الأصدقاء والصديقات، كي دايرين بخير؟ نتمنى تكونوا بخير بصحة جيدة. معكم خوكم عزيز بوغ نوت فيديو. المهم كما ما كنت واعدتكم، هذه صافي كلكو موا قلت لكم بلي غادي يكونوا دي كونطرا دو ترافاي بخصوص هنا في مقاطعة كيبيك، سورتو الناس اللي باغيه تجي لكندا. كما كتشوفوا راه داك لو ليان خرج نتاع لي كونطرا دو ترافاي، الناس اللي انتريسي. كما كتشوفوا كاين بزاف تاع لي دومين. هاد لي كونطرا دو ترافاي مخصصين الخوت بالناس اللي عايشين في المغرب، لو ماروك ولا لا تونيزي. كما كتشوفوا هنايا ابار سا سي لي سول لي سيكتور اللي مطلوبين، يعني لي دومين ولا الميادين اللي مطلوبه. كاين لو دومين تاع لي مين، المعادن، المناجم كما كنقولوا، لا سونتي يعني التطبيب، سيكتور مانيفاكتوريان تاع الوزينات، سيكتور ماريتيم هذا تاع الصيد البحري ولا بحال هكا. كاين لا تكنولوجي د لانفورماسيون، وكاين لا ترانسفورماسيون اليمونتير، المواد الغذائيه. كما كتشوفوا هاد الشيء، هاد البروسيسوس تاع الانسكريبسيون اي غراتوي، يعني ما تخلصوا حتى فرانك. الواحد غير كيتقيد. المهم غادي نوريكم كي ديروا انريجستراو بور شاك بور لي دومين تاع لي كونطرا دو ترافاي. لي ديتاي Le détail des postes disponibles et le formulaire d'inscription se trouve sur le site ministère de l'immigration et la francisation. En tout cas, le générique masculin est utilisé dans ce texte uniquement dans le but d'alléger. المهم مخصصين بالنسبة للدراري والدريات، ما كاينش فرق. Important pour tous les entretiens d'embauche sauf ceux du secteur en TI. نوريكم هنايا tous les postes, هادو les postes en TI كما كتشوفوا كاع هادو les postes. Technologie de l'information, c'est ce que ça veut dire TI, technologie de l'information. دايرين هاد الدومين بوحدو، وغتشوفوا الفرق لحقاش هاد تكنولوجي د لانفورماسيون دايرين بمده تاع لانسكريبسيون سي بلو لون، يعني من 5 جويي حتى لو 13 او. alors que pour les autres domaines بحال هادو citoyen résident au Maroc, c'est du 5 au 30 juillet، يعني عندكم 25 jours وفيها الكفايه. المهم رحنا اليوم، رحنا لو 10 juillet. alors كما قلت لكم لو بروسيسوس الخوت توت اي غراتوي، يعني الواحد يتقد انسكرا بور لي دومين كي لانتيريس، لي بوست دومبلوا كي تانتيريس، كتانسكرا ومن بعد كي غادي يكونوا دي كومونيكاسيون افيك فو. Pour tous les entretiens d'embauche sauf ceux en TI, les candidats devront se déplacer en personne. دايرين l'explication، دايرين واحد يعني الناس اللي غادي تقيد pour les postes. Donc pour tous les postes sauf la technologie de l'information اللي قلت لكم هنايا، sauf هاد الدومين، هاد لي بوست هادو اللي هنايا. les autres il y a le déplacement، يعني الواحد غادي يعيطولك، غادي يصيفطولك، غادي يقول في الايميل غادي يصيفطولك وغادي يقولولك l'endroit où tu vas aller pour dans un lieu qui leur sera communiqué afin de passer leur entretien d'embauche de façon virtuelle. يعني l'entretien غادي يكون virtuellement، غدوزوه بحال انا كندير كاميرا، داكشي بار كاميرا وكلش، مي في واحد البلاصه هما اللي غادي ما تجدوا وقيله داكشي ما غاديش ديروه في ديوركم، غادي يصيفطوكم شي بلاصه، شي ادريس فيها دي زورديناتور وكلش، باش الواحد يدوز داكشي بواحد الطريقه، سورتو بور لا كومونيكي بور الانترنت اود فيتاس. بيتيت الناس ما عندهمش الانترنت اود فيتاس، جو سي با، بيتيت دي ريزون
بهاد المسائل اللي خلاو انهم يديروا في dans un lieu qui est tenu secret juste pour les gens qui vont recevoir une réponse. Il est important de vous inscrire dans le pays de votre nationalité. يعني إلا أنت عايش أخويا ولا أختي عايش في المغرب غادي تنسكر من ديك البلاد اللي عايش فيها نتايا، وشي تونسي غادي يتنسكر في البلاد اللي هو فيها. يعني شي واحد اللي باغ اكزومبل ما عايش في المغرب ولا في تونس راه ما غاديش يقد يتنسكر. هذا هو لا ديفيرونس. Afin de vous inscrire ne soit pas automatiquement rejeté, que votre candidature ne soit pas automatiquement rejetée. يعني هذا الشيء كما كتشوف راه مخصص غير الناس اللي عايشين في المغرب ولا في تونس كما كيقولوا هنا او دو ريزيدونس. يعني ما واخا ما تكونش عندك الجنسيه، يعني تكون عندك لادريس في المغرب ولا في تونس، واخا ما تكونش عندك الجنسيه مغربي ولا تونسي، غير تكون عندك انك عايش عندك اون ادريس فيكس في المغرب ولا في تونس تقد تانسكر، يعني تقد تقيد تسجل. Les journées Québec, Maroc, Tunisie s'adressent uniquement aux personnes citoyennes ou résidentes du Maroc ou de la Tunisie. هادشي اللي كنا كنقولوا، يعني الناس اللي عندهم الجنسيه المغربيه ولا التونسيه، ولا الناس اللي عندهم l'adresse, une adresse fixe في المغرب ولا في تونس هما اللي يقدروا يتسجلوا في هذا الملتقى. Les entretiens d'embauche dans le secteur de transformation de l'information, dans les techniques de technologie de l'information, quant à eux, se dérouleront intégralement en mode virtuel, pas de déplacement privé. يعني الناس اللي غادي يجيو لهنايا هاد les technologies de l'information، وغادي باغ اكزومبل تدخل هنا و باغ اكزومبل بان لك واحد لو بوست هنايا جو با نابورت كيل بوست، الا تقبلت dans n'importe quel poste في هاد les technologies de l'information غادي يكون داكشي فيرتويلمون، يعني ما عندكش اوكان ديبلاسمون افير، يعني غادي تمشي دير داكشي من دارك ولا مشي سيبر ولا نابورت، مي ما غاديش يصيفطوك لشي بلاصه اللي غدير فيها شي ادريس باش دير فيها داكشي لونترفيو فيرتويل. هذه هي لا ديفيرونس اونتر لي دو. L'inscription. D'abord, وصلنا للتسجيل. Pour vous inscrire, consultez les offres d'emploi sur le site de Journée Québec en cliquant sur le lien correspondant à votre pays de résidence ou citoyenneté hors poste en TI. Et créez votre profil ou déposez votre candidature. يعني دابا الناس اللي باغ اكزومبل انت خويا مغربي ولا مغربيه غتجي لهذا الاول راه مكتوبه هنا citoyen et résident du Maroc، غتجي هنا وتدخل. pour les Tunisiens كيجيو لهاد الدوزيام، c'est réservé pour les Tunisiens، وكما قلت لكم الثالث c'est pour les technologies de l'information. alors غتجي هنا باغ اكزومبل انت مغربي ولا مغربيه غتدخل هنايا كاع هاد لي بوست هادو اللي هنا مخصصين للمغاربه. alors غتدخل هنا ويبان لك n'importe quel poste، je sais pas moi en passant pouvait aller par je sais pas moi par secteur، يعني لو دومين الا بان لك كتقلب تسهل عليك الماموريه وتشوف باغ اكزومبل الناس اللي كيقلبوا على شي حاجه في لي سوان دو سونتي، غتجي تكليكي هنا غادي يعطيو لكم كاع لي بوست، غدير ابليكي، كتكليكي هنا كتجي بوست باغ اكزومبل سوان دو سونتي وكدير هنا ابليكي، عاطينا هنا واحد لو ليان، كتجي هنا préposé aux bénéficiaires ou aide soignant uniquement aux citoyens ou résidents du Maroc. اجي هنا تكليكي باغ اكزومبل الناس اللي عندهم ايد سوانيون في المغرب، يعني هنا كيسموهم لي بريبوزي او بينيفيسيير الخوت. اون باسون غادي ندير لكم واحد الملاحظه على هذا الدومين تاع لي زيد على ايد سوانيون هنا في كندا.
في مقاطعه كيبيك سورتو بور لي بريبوزو بينيفيسيير يعني لي زيد سوانيون راه غادي راه باتفاق ما بين لو سانديكا يعني النقابه والغوفرنمون تاع الكيبيك غادي يوصل الصالح حتى 26 دولار للساعه 26 دولار دو لور. الوغ الناس اللي انتريسي في هذا الدومين سي اون بون راه غادي يدخل حيز التنفيذ هذا القانون تاع 26 دولار دو لور à partir du 1er avril 2022. Alors, c'est un bon salaire. الناس اللي انتريسي في هذا الدومين هذا. غير نعطيكم غير ان اكزومبل على هاد كي ديروا تبوستيليو يعني راه هنا كاينه بوستولي الا بغيت تدفع لهاد الدومين بوستولي وكيعطيوك هنا توت لي كونديسيون تيتر دو لوفر كما كتشوفوا بريبوزو بينيفيسيير يعني في المغرب غادي يسميوه ايد سوانيون اونيكمون سيتويان و ريزيدون دو ماروك كما كتشوفوا طالبين 10 الناس فيكتوريا فيل. هذه فيكتوريا فيل راه ما بعيداش بحال راك غادي لمدينه كيبيك. عطيتكم هنا 17 سونتر دو كيبيك soins de santé année d'expérience طالبين عام كما كتشوفوا هنايا عام. formation diplôme d'études secondaires diplôme précision sur les formations diplôme d'études secondaires en nature synthèse de l'offre دي هذه واش لي فليطاش يعني لي طاش اللي كيدير هاد لي بريبوزو بينيفيسيير aider les résidents dans l'accomplissement de l'ensemble des activités de la vie quotidienne. Description détaillée كما كتشوفوا راه هنا اكسبليكيو داك كيفسروا واش اللي كدير في هذا البوست هذا dispenser des soins d'hygiène apporter une aide à la salle à manger en tout cas كاع شي تقدروا نتوما تقراوها الخوت باش ما نضيعوش الوقت. capacité à travailler en collaboration avec l'équipe. pour la langue طالبين فرونسي تكون عندك مزيانه. parler compréhension orale avancée écrit avancé كلشي avancé في فرنسي lu avancé. rémunération salaire au début de l'embauche 15 et 75 de l'heure à l'embauche et 16 et 5 après l'approbation. selon les كما قلت لكم الخوت راه كنهضر لكم على الناس اللي غادي يخدموا في البوبليك هنا في الدومين تاع لا سونطي الا خدمت مع الغوفرنمون يعني في البوبليك ماشي في البريفي. في البوبليك هنا البوبليك مخلص احسن من البريفي يعني كما قلت لكم غادي لي بريبوزو بينيفيسيير غادي à partir du 1er avril 2022 السالير ديالهم horaire وصل 26 دولار دو لور. avantages sociaux assurance invalidité عندكم بزاف تاع الحوايج assurance maladie complémentaire assurance collective selon en tout cas هادشي كامل تقدروا تقراوه. poste syndiqué دايرين وي horaire de travail 32 heures par semaine. alors كما كتشوفوا اكسبليكين بزاف هاد لي بوست. كتجي هنا سي تو انتريسي كدير بوستولي خص يكون عندك واحد الكونط مع هاد لو سيت تاع جورني كيبيك كما كتشوفوا هنايا جورني كيبيك خص يكون عندك ان كونط. الا ما كانش عندك كونط كتجي هنا كدير سانسكرير هنا كدير سو كونيكتي. الا كان عندك ديجا ان كونط كتدخل لو نون دوتيليزاتور لو مو دو باس. سينون كتجي هنا كدير سانسكرير كتدخل هنا كتدخل لا بواط ايميل ديالك لو نون دوزاجي لو مو دو باس كونفيرمي لو مو دو باس وكتدخل هاد لي زالفابي هنا كتدخلهم هنا وكدير سانسكري. سي تري فاسيل الخوت ما كاين حتى شي تعقيدات كلشي باين. الوغ نرجعوا اللور. دابا وريتكم ان بو كوم اكزومبل ان بوست دو سوين en soins de santé. نرجعوا اللور شوفوا باغ اكزومبل غنديرو هنا ترجع غدير المهم attendez je vais revenir en arrière. كليكيو هنا عطيتكم كامل
كاين 97 اوفر دومبلوا بالنسبه للمغاربه وفي جميع الميادين. كما قلت لكم هادشي كامل غراتوي الخوت. سي بو كما كتشوفوا هنا لي باج، كتمشي لا باج 2. La page 2, par exemple, je sais pas moi, préposé à la production uniquement, aux personnes citoyennes du Maroc. cliquez هنا, préposé à la production. كما كتشوفوا هذا البوست جاي في اكتنفايل. هذا اكتنفايل جاي غير هنا قريبا هنا الكرامبي فين ساكن انا، غير ميم با واحد 20 minutes ولا 30 minutes. C'est pas loin. préposé à la production uniquement aux personnes كما قلت لكم الناس المغاربه طالبين 10. المهم فابريكاسيون الا بغيتو تقرا مزيان على هنا كيفسروا شنو كدير في لي طاش. نو سوم على ريشيرش دو دي préposés à la production disponible de soir et de nuit pour joindre notre équipe salaire c'est à $21, de $21, $24 et 38 après la période de probation. Prime de soir 0,70 cents, prime de nuit 85 cents, horaire soir de 15 heures. نتاع لو سوار الا خدم دو سوار كتبدا عند مع 3 د العشيه وكتكمل مع 11 الليل. و لو شيفر دو سوار لو كار دو نوي كتبدا مع 11 الليل وكتسالي مع 7 الصباح. لي برينسيبال ريسبونسابل ان توكا هادشي كامل خليكم تقراو خويا لحقاش سينو الفيديو غادي يجي طويل. هنا نفسر لكم كيفسروا لكم كامل لو طرافاي دو بوست تاع لي كار دو طرافاي تاع هاد الخدمه هادي. المهم الا سي تو انتريسي كيطلبوا لي لونغ كما كتشوفوا لونجلي اوكين، الفرونسي كيطلبوا تكون انترميديير كما كتشوفوا هنا كامل. الناس اللي الا انتريسي لهاد البوست كتجي هنا كدير بوستولي كما قلت لكم كتبوستولي. كتجي هنا الا عندك ديجا كونت كتدخل غير الاخر، والا ما عندكش كدير انسكريبسيون. اون فوا كتانسكري غير اون فوا كدير انسكريبسيون صافي كيولي عندك داك الكونت كتبقى تدخلو غير. كتجي هنايا بوغ شاك بوست كتجي هنا كتدخل لو نون دوزاجي وكتدخل المود باس ديالك وكدير سو كونيكت، كدير ميموريزي مي انفورماسيون وكدير سو كونيكتي. سي تو هادشي ما كان. خوت هذا هو هذا كما قلت لكم. كتجي هنا كتكري ان كونت كتسجل كتبوستيلي البوست اللي عجبكم. هما غادي في داك الايميل ديالك غادي يصيفطوا لكم لي ريزولتا. الا قبلوك باش دوز داك لونترفي فيرتويالمون غادي يصيفطوا لك لادريس فين غادي تمشي. وهادشي ما كان الخوت. هادشي يبان لي ساهل ماهل كما قلت لكم. راه كاين بزاف تاع لي باج شوفوا مع راسكم. راه كاين بزاف تاع كلشي لي بوست هنا في مقاطعه كيبيك الخوت. كما وريتكم هنا راه كامل هاد لي بوست اللي دابا وريتكم بالنسبه للمغاربه. بور لي تونيزيان يجيو هنا في هاد لا دوزيام. راه كما كتشوفوا هنا بور لي ريزيدون دو لا تونيزي كتكليكي هنا سي لا ميم شوز. كتجي هنا كتشوف لي بوست باغ اكزومبل ان بوست عجبك جو با موا بروغرامور كتجي هنا كتشوف طالبين جوج تاع لي بروغرامور في هذا جاي في سالابيري دو فاليفيلد هنا في مقاطعه كيبيك. المهم مفسرين هنا الاخر لي لونغ كما كتشوفوا لونغلي اوكين كيطلبوا الفرونسي افونسي. كتجي هنا كتبوستولي سي لا ميم شوز. ومفسرين كيفسر لكم لي سالير كيهضروا بزاف على السالير بور بريسك توت لي بوست. هذا ما انديكيش لو سالير مي الواحد غادي يكومونيكي معاهم غادي يعطيوكم كاع لي زانفورماسيون. غنمشيو غنشوف شحال فين وصل l'enregistrement الخوت. Je suis rendu à combien? Bon, pour نرجعو لداك كي سميتو
كما كتشوفوا هنا واحد القضيه راه ما هضرت لكمش عليها. كتشوف هنا البوست، كتشوف اوسي البلاصه فين ما طالبين هاد لي بوست، بحال هنا غونغاندا، هادي شيربروك، صلابه فاليفيلد. كما كتشوفوا هنا الواحد ديجا كيشوف المدينه ولا البلاصه فين لا ريجيون فين كاينه الخدمه. وهنا دايريكم دات ليميت دانسكريبسيون جوسكو 30 جويي 2021. Alors toutes les postes اللي كاينين هنا jusqu'au 30 juillet راه عندكم باقي لكم الوقت الخوت. Alors c'est pas magique, c'est pas difficile. Pour les postes de technologie de l'information الخوت غادي نمشي هنا. هادو مخصصين بجوج المغاربه ولي تونيزيان لي ريزيدون تاع المغرب وتاع تونس. هذا لا دات ليميت سي entre le 5 juillet et le 13 août. كتجي هنا كتكليكي، كاينين 155 اوفر كما كتشوفوا هنايا، 155 بوست دومبلوا. Alors, je sais pas moi, analyse de technologie, infrastructure, de développeur. وداير لكم هنا المدن فين تخدم، كيبيك، حتى هذه مدينة كيبيك، الأغلبية في كيبيك، هذا في مونريال. المهم في مقاطعة كيبيك، كلشي هادشي في مقاطعة كيبيك. باغ اكزومبل كتجي هنا كتكليكي، كما قلت لكم هادو مخصصين للمغاربة ولي تونيزيان، يعني غتكون منافسة شرسة. بون انا طالبين 5 في هاد البوست. كما قلت لكم كابيتال ناسيونال هي مدينة كيبيك، هي لا كابيتال ناسيونال. تسمع كابيتال ناسيونال يعني مدينة كيبيك. لاني ديكسبيريونس هنا طالبين 2 ans في هاد البوست هذا، خص يكون عندك عامين تاع الاكسبيريونس. فورماسيون باكالوريا سبيسياليزي دو 3 ans، ديبلوم دو ميتريز. المهم قراو هادشي كامل الخوت. هنا لونجلي طالبين لونجلي شويه، طالبين انترميديير. الفرنسي تكون عندك افونسي. شوفوا الا ما هضرناش على الصالير. كما قلت لكم الصالير كتوصل الوقيته نتاع ريكروتمون الواحد ينيغوسي الصالير. الوغ كما قلت لكم كتجي هنا كتبوستولي سيتو. لي دوكيمون ما دايرينش هنا بلاصه فين تشارجيو كان دوكيمون. الوغ هادشي ما كان الخوت، بلا ما نطول الفيديو. نتمنى يعجبكم هادشي هذا، ونتمنى التوفيق للجميع. الناس اللي متبعاني وباغي يجي هنا لكندا، هذه هي الوجيبه، الواحد ما يراطيهاش، يدخل ويشوف كاع هاد لي بوست هادو كامل اللي قلت لكم اللي فسرت لكم. الواحد يدخل ويبقاش كما كنقولوا، وشوف لي دومين اللي عندك فيه الاكسبيريونس احسن. الواحد اللي عنده الاكسبيريونس شي دومين يدفع له احسن ما يمشي يدفع لشي دومين ما عندوش فيه الاكسبيريونس ويقدو ما يعيطولكش. الوغ هادشي ما كان الخوت. نتمنى يعجبكم الفيديو. سمحوا لي درت واحد الروطار تاع 5 جور، لحقاش هادي 5 جور منين بان بان لو ليان، يعني بانوا في لو 5 مي سي با ترو طار. اليوم جوست لو 10، راه عندكم باقي لكم 20 جور تاع لانسكريبسيون بوغ لا سيكسيون تاع دوك si c'est pas les postes technologie de l'information, ou pour les postes les technologies de l'information عندكم حتى le 13 août. alors نتمنى يعجبكم الفيديو الخوت. تهلاو في ريوسكم، وكما العاده الا عجبكم الفيديو الخوت ديروا لايك وخليو شي كومونتير يكون مزيان في حقنا، وما تنساوش تبارطاجوا مع الاصدقاء ديالكم باش توصل لانفورماسيون للجميع. ونتمنى لكم التوفيق الخوت. تهلاو في ريوسكم ومع السلامه.